بارطاجيو لنا شوية خوتي، فضلا وليس امرا. يلا عندنا ثلاثة بارطاجات خوتي، بارطاجيو لنا شوية. شكرا خويا، شكرا. بارطاجيو لنا خوتي، الله يرحم والديك خويا، احبك الله فيما احببتنا فيه اخي الكريم، ربي يحفظك. شكرا، شكرا للاخوان، شكرا، شكرا اخي الكريم، شكرا خويا قادر، شكرا. زيدوا بارطاجيو لنا شوية خوتي، فضلا وليس امرا. تحياتي الاخوان كاملين. سمحوا لي راه مشاو شي تعليقات ما شفتهمش، سمحوا لي. شكرا الاخوان ديالي، ربي يحفظكم، ربي يحفظكم خوتي، ربي يحفظكم. زيدوا بارطاجيو لنا شوية، زيدوا. مرحبا مرحبا. شيرازة، شيرازة، مرحبا شي شيرازة. مزيان. تحياتي أخي الكريم، مرحبا. تفضل خويا، مين انت مغربي؟ قلتي تكتب لينا وانت منين ولد فرنسا؟ انت منين ولد فرنسا؟ ترجل وتأدب اصاحبي، ترجل وتأدب، وقف ماكلة الزراع. نعاود لك بالترابي ولا؟ دابا غير قول دابا واش انت ولد فرنسا؟ واش نعاود لك بالترابي وترجل وتعوط ومن بعد نتهاودو انا وياك، كنتناقش معاك هيدا وانت الا كتحلون عليا اش عندك الخاوة؟ نقصك هرمون الرجولة ولا؟ هادشي غنعملو لك خاطر يا انت شنو؟ ولد فرنسا. لا وقف هذيك الشيء الا بغيتي نتهاودو معوض. فاش غنتعاود معاك انت؟ شنو كمارة جبتي لي الخر يا خويا، سير سير سير. هايداك حتى جبادلتك مرمت بمو الارض، ماشي جبت لك الخريه، مرمتك عليا انفرتي، طلعت تبجاق عليا، تهز جراح بدبانن وباغي يلعب زلايقات. تهز يا وليدك حي على شيخ اللي قراني نعاود نقرا من جديد. تهز يا الدار، تهز. ما قدوش حتى الرجال عاد بقاو لنا غير الملونات. تهز رب لا يتبتولو على بالكم، بغينا نسخنو مع الطرح وصافي. هاي تهز تنتيني عاود تصيفط لي في الشفايف، خلعتيني. مرحبا مرحبا مرحبا. وقفونا الخريط شويش، الله يرضي عليكم. راه شفت انا اقسم بالله زعما كنقصت الفيديوهات، ما بقيتش كنعمل الفيديوهات، اعتذر ما شفتي واحد التفاعل كبير. الاخوان كيشوف الفيديو شكرا على القليب، بصح خصك تعاودي بارطاجيه، فهمتي؟ كتكيف ديك السهم وكتكيف ديك النقطة الصفراء باش كيحيا الفيديو من جديد، باش الفيديو ما كيدمروهش. وكثروا علينا ابواق المخزن كيخرطوا الاخوان، كثروا علينا ابواق المخزن كيخرطوا. بن زايد الامارات عندها شي جيش بدل جيش بن زايد، ها جيش بن زايد يؤكد دعم ابو ظبي الكامل، ها للمغرب، ونحن مستعدون لتسخير جيشنا لتحرير الصحراء الشرقية. وشافها بن زايد هذه، شافها بن زايد، شافها البوست هذا بن زايد، راه يشوفها يطيح لكم، يعيط محمد السادس يطيح له، يقول له ندينا تأدمرني مع الشواكر د l'Afrique، قلنا هذا مسخط الوالدين ديالي كيسكتوا راني ساري فيا الباطل خويا. يقولها له قسما بالله اللي يقولها له بن زايد. شي اللي قرا هذا الخبر بن زايد، بن زايد لا قرا هذا الخبر، راه قرا هذا الخبر. عمي تبون بادرو، ها عامل في حاله بن زايد، ها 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 شو ها مجلسو، ها جلس جلس، شت بلاتي اسكت اسكت، كيهضر المعلم، اسكت اسكت اسكت، هيداك حني هاجي واخا هذا راه في هاد اللقطة راه تهرس بروتوكول، على بالكم تهرس بروتوكول. انا عرفتي علاش شغل عمي تبون من بعد هذا الخطاب رجعت نعيط له الشيكور، ما كانش شي رئيس شي دولة عربية يتجرأ يهين هذا القرد هذا، ما كانش. كان كلشي ضارب الطم، كلشي. مصر اقوى دولة، اقوى جيش عربي ومسلم. خلى بلاحة غير كيتمتم، دالهم جزيرة، دالهم الجزيرة، شنو اسمها ديك الجزيرة يا ربي، الله يتبسني على الدين والشهادة. دالهم واحد جوج تيران وصنافير، داهم تيران وصنافير ياك خوتي لا ما كذبتش، تيران وصنافير، تيران وصنافير داهم لهم. المصريين منوضين روينه، لا من حق هذا بصح جا عند عمي تبون الشيكور، رباه رباه رباه. والاعلام الجزائري راه ديك دويلات الامارات، وراه ما كيتكلمش من راسو، راه normal ماشي مع الدولة ديالو اللي هاجمنا نهاجموه. بصح هذا شغل باغي نقدمو انا العياش هذا ال poste هذا من عند صحفي سعودي، قال لك الجزائر لا تنافس ابو ظبي بالمال والانبطاحات، بل شنو هذيك، سمحوا لي، تتفوق بما هو اهم، بانها تملك قرارا سياديا لا يشترى وجيشها لا يؤجر ولا لا يؤجر، ودولة لا تدار بالوكالة. أخي الكريم سمحوا لي خوتي، شغل كتابة قريبة والضوء مغرطي عليها شويش. المهم واضح ياك، واضح سمعتي هذا poste هذا مع عند سعودي. خلينا من الاعلام التزريبه، عمي تبون حماق كيضرب بالحجره، عنده خطاب شعبوي، اما قال لهم لا بلوره لا جدية الخوا، كيهضر معاهم الصغير يفهم والكبير يفهم والقاري يفهم والامي يفهم. هذا الراجل هذا رئيس دواح الشعب فيه جميع الاصناف، الامي والقاري والفقير والغني والصغير والكبير. كيهضر بواحد الكلام. اذا حتى ديك الانسان اللي قاري وإلا هضر الشيكور تبون بالدارجة الجزائرية حتى هذاك اللي قاري يفهمو. ولكن عبد المجيد تبون لا هضر باللغة العربية هذاك اللي ما قاريش ما يفهموش. نعطيك دليل، نعطيك دليل. صاحب السمو والفخامه، لحد الان انا باقي ما عرفتش شنو هي البلوره. لحد الان انا باقي ما عرفتش شنو هي البلوره، ولكن انا راكم كتعرفوني ديك التحليل د الشاقلاقي ديالي، راكم عارفين ديك التحليل الشاقلاقي ديالي خوتي، راكم عارفين انا ما محلل ما دكتور، راني غير مسرح لكم ديك الخريط اللي عندي في عقلي فقط، ما نكذب عليكم ما والو. ديك الخريط اللي عندي في راسي راني كنشاركو معاكم، ماشي زعما ديك الفهامه ديالي اللي كنفكرها بلي كنكون بوحدي كنشاركها معاكم. انا بان لي ديك البلوره دابا رجعت كنعيشها على ارض الواقع. بلورنا صاحب السمو والفخامه، بلورتينا كاع، لا مستشفيات لا مدارس لا سكن لا اكتفاء ذاتي. عومتي الدرهم ما يقارب 170 مليار الديون، ارتفاع معدل الصيدة 1200 في النهار، الدعارة، البيدوفيلية، وعندك لا سيادة لا جيش لا قوة اقتصادية لا قوة عسكرية لا غير جبيلات لا عرجات لا هيا زادو خبطوا لنا في الجيش. وعادك دابا يجي بوريطة عاوتنا كير كابويدة بحال شي كيدر لا الصحراء الغربية وزيدو نفتحوا لك الملف در خربتي جد بوا بابا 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 شنو عملتي؟ لا خليت المواطن المغربي بقبق، اقسم بالله لا المواطن المغربي محمد السادس خلاه يبقبق. تحياتي لديك المطرب ديالنا القادر اللي غنى لنا بق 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 نحن رغرق رغرق. والله ما كذبتي، كانت عندك واحد النظرة استباقية لما سيقع داخل الزريبة الحبيبة، وهذه هي حقيقتنا مالكم. بصح مصطلح البلورة دابا راكم كتعيشوا على أرض الواقع. بلوركم بلور جد بوكم، بكبيركم، بصغيركم، باميكم، بقارئكم، بسبب ما كاينش خويا بلوركم. مدينة هجر جد بوها كاع خرج. تفكرت حاجة وضحكت، والله الا تفكرت حاجة وضحكت. قال لك حسدونا. في كأس العالم قال لك افريقيا حسدتنا. على من حسداتك الشيخ؟ قال لك على البنية، قال لك على البنية التحتية. يا ودي نعال الشيطان الشيخ، من بنية تحتية نعال الشيطان، راه العكر فوق خنونة. يا ودي حسدونا على البنية التحتية، يا ودي نعال الشيطان راه العكر فوق خنونة. هذاك غير الواجهة، غير الفرشاده، اما لا زدتي غرقتي شويش راه ما كاين الكراول والروشه والحمير. ويا ودي نعال الشيطان. افريقيا بغينا نخرجوهم من الضوء وهم يريدون ان يقعدوا في الظلام. يا ودي نعال الشيطان، شمن ضوء عندك تينا يا الرب؟ خرج عنا نبيلة منيبة برلمانية. قال لك المغرب باللي جاولو تصدموا. تصدموا، هما مصدومين دابا في الشاشات مصدومين. انا بيدي مصدوم من البنية التحتية. انا بيدي من البنية التحتية مصدوم، ماشي غير الاجنبي، انا بيدي صدمة، صدمة ما بعدها صدمة. واللي تحكي الحق، اللي كتحكي الحق سعداتك فاعل الخير خويا، سعداتك. دابا عندنا مشكل كبير عاود اخوتي، دابا عندنا واحد المشكل كبير. نساليو مع هاد الملف ديال الامارات، ياك؟ نساليو مع هاد الملف ديال الامارات باش نرجع لهاد الناس باش نختم بيهم. باركوا علينا من الخريط، الله يرضي عليكم، باركوا علينا من الخريط. العياشة شطحوا شوروا، شطحوا شوروا. ها واش خويا نتوما اللي طاح لك بالك واحد هاد اليوم قال لهم عبد المجيد تبون مات، قال لك هضر مع واحد المعارض في الهاتف، فهمتيني؟ قال لك شبروه الجنرالات وقتلوا عبد المجيد تبون بالهراوه. قال لك عبد المجيد تبون ضربوه في النيبيره، حماق اصاحبي. قال لك دابا نظام الكبرانات غيجيب واحد هذاك اللي كيصنع زعما الكارات ويعدل عبد المجيد تبون. والله العظيم صاحبي حنا مرة ومعليش السيفه كيزطل هذاك، شمن المخدرات يكون كيستهلك ديك المسخوط الوالدين، والله ما عليه السيفه كيزطل بصح. شمن مخدر عرفنا على ديك بزنس، الله يرحم يمك، راه مرة كيعجبنا نغيبوا من هذه الكره الارضية باش نغيبوا وجهنا عليكم يا العياش. عرفنا على ديك بزنس. تحياتنا، هاي كنضحكوا معكم، عفا الله وعما سالف. مرحبا، نساليو هذا الملف هذا، نساليو هذا الملف هذا. انا ما قلت والو الخوا، انا في الصباح قلت لكم راه الطائرات المغربية كيتزودوا بالوقود فاين في المطارات الدولية، ازمات الطاقة total. شبار حبيبي، مخزون الغازوال بالمغرب يقترب من النفد والمحطات في فاس تتوقف عن الخدمة. المغرب يلعب مع الكبار، مع الكبار يلعب المغرب، المغرب يلعب مع الكبار صاحبي، المغرب يلعب مع الكبار. هذه ماشي تمسخيطه هذه. اشكون اللي عنده modérateur خوتي؟ شكون هذا؟ شنو وقع؟ خليو اخوتي يسينيالي ولا ما يسينياليش. اخوان نتوما غير تكبيس وصافي، غير تكبيس، غير تكبيس، طب طب طب، وخليه يسينيالي مع راسو، عنده ما يسينيالي. ما تخرجوناش على الموضوع. شوف التعليقات، شوف التعليقات، شغل كتجيب الله شي واحد كيسب الشهداء. هاي ما يسب شي شهداء، يعمل واش اللي بغا بالراسو. حتى الجزائري عنده فمو يرجع عليه، حيت الشهداء ما يسبهمش. نرجع للنقطة ديالنا، المغرب يلعب مع الكبار. هادي ماشي تمسخيطة اخوتي، هادي ماشي تمسخيطة. نايدين عنده دولة عباد ربي غنية صاحبي، قال له ربي اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وارزق أهله بالثمرات. ها ربي بلاد غرقة بالغاز، غرقة بالبترول، غرقة باليوتيوم، غرقة. هاد اليومين قال لك واحد الهوليوم هذا جديد، هذا عمري سمعت بالهوليوم انا، لا ما غلطتش في الاسم. الهوليوم عاود واحد المادة موجودة في الجزائر، الهوليوم هذا المستقبل اخي الكريم. انا عادي وحنا خوتنا مسلمين وجيراننا وحبابنا وشاركين الدم ونوضوا نعاديوهم. خدوا مع عباد ربي، خدكم المازوت تصبنوا به، ماشي تعمروه في الطوموبيلات. خدكم المازوت كتسيقوا به، كتسيقوا به حدا البيبان د الديور ديالكم. اقسم بالله خدنا المازوت راه حنا كنسيقوا به حدا البيبان د الديور ديالنا. صاحبي راه الجزائري كيعمر المازوت، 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 كيعمر المازوت plein د الطوموبيل 5 اورو، 5 اورو صاحبي. شغل راك ماشي باطل غير سراح. خدو عندنا المركوب رخيص والمواد الغذائية رخاصين وكل شيء رخيص، حتى ال transport، هذاك ال transport صاحبي اهم حاجة في المواد الغذائية، في المواد البناء، في المواد، فيما بغيتي. اجي نتينا ونوض عادي خوتنا الجزائري باش تخدم واحد المخطط صهيوني اماراتي فرنسي امريكي باش نوضوا الفتنة ونوضوا نتقاتلوا مع بعضنا. ماشي منكر هذا، ماشي منكر هذا. ها دابا المشكل بيني وبينك انا العياشي هو انا كنعطيك واحد النظرة استباقية، ماشي كنعلم بالغيب، شغل الاحداث والمراقبة وكنسمعوا المحللين ونقراو، وحدك كتجمع داك الشيء اللي كامل وكتعطي واحد التحليل من راسك. كنعطيك نظرة استباقية وديرها لطبعنا وما يدخلوا علينا يخرجونا من ديورنا وتوقع فينا النكبة 48. العلاقات القوية العسكرية المغربية الإسرائيلية وندقدقوا الجاد كبرانات. ودي محمد راه ما يدقدقوا لا كبرانات لا والو، راه غامقين عليك بالملف د الصحراء وما يعاونوكش في الصحراء، هما الهدف ديالهم هما يديو الأرض. ألا والنظرة الثاقبة لصاحب السمو والفخامة وانت تفهم حسن من الملك. ودي مع الشيطان راه الملك ديالك بدون ملك. ها حنا كنعيشو دابا داكشي اللي كانوا الاخوان وانا واحد منهم كنقولوه للعياشه. ها انت دابا البوكلان والتراكس وباللي شافوا راسهم باللي عايقوبوا البوكلان والتراكس سرح عليك السدوده. هو التهجير القسري في كلا الحالتين، يا بالماء يا بالبوكلان. راك معايا الشيخ؟ حسن جدا. يا بالماء يا بالبوكلان. ها دابا انا خصني، انا دابا اللي كنت كنهضر معاك هادي واحد عام اللور ولا عام ونص، انا ماشي قديم، تحياتي للاخوان وكل الاحترام والتقدير لجميع الاحرار. دابا حنا خصنا نوضو نضحكو عليكم في هاد وسائل التواصل الاجتماعي. ها نتوما كتعيشوا في هادشي. ها حنا كنا كنهضروا معاك، ودي راه ما تعاديوش خوتنا الشيات، ودي ما تعاديش خوتنا الجزائريين، كتخدم المصالح الصهيونية، انت شيات وكتخلص بالدينار الجزائري وعامل شنقريحه وتبون. ودي نعال الشيطان جاب عامل شنقريحه نتبون لي، هذا ماشي بالبلادنا الهاوية، ها مسخوط الوالدين. والو العياش يضربو حتى يبول واللي في راسو ما يزول. العياشي ضربو خبطو حتى يبول واللي في راسو ما يزول. ها انت، ها يلا دابا. هي بول فيها دابا، بول، هي بول فيها. استقبله الصهيوني، ديلو التمر والحليب من المطار وتلاقاه بالدقة المراكشية. لا أراضي لا غاز. اسمعني نقول لك، تجيك هنا السيمانة اللي ماجية هنا، قول لي شني فيها. 10 دراهم زيادة في بوطة شريف. 10 دراهم زيادة في بوطة شريف. وبلا يقلل المازوت شنو يوقع؟ حسن جدا، هيكثر الطلب. وبلا يكثر الطلب شنو يوقع؟ هيتفشش البائع. وبلا يتفشش البائع شنو يوقع؟ هيقول لك 25 درهم من اليترو، 2 د الاورو 50 من اليترو. بغيتي عمر تركب مرحبا، ما بغيتي شي دفع. عمل لها شي حماره الشريف، عمل لها شحال عندك فيها؟ 120، 120 د الخيل، ولا السقله شي حمار وجرى الشريف. بدا يطلع معاك القالب واقيلا، يا ها بديتي تحسسو دابا، ياك بديتي تحسسو واقيلا، بديتي تحسسو دابا، بديتي تحسسو، انا عارف. لا لا غير باقي باقي، يلا بدا يدخل، يلا بدا يدخل، باقي الماكينة د الخراي خسرة لك باقي، يلا بدا طالع باقي. ايه يا وليدك، ايه. باقي انا قلت لك يلا بدا طالع على الحاج، باقي تزيد تحسو، غير زيد تبع لي هادو، غير زيد، غير زيد، غير زيد هادو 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 هادو، غير زيد تبعهم هادو، هادو غير زيد تبعهم هادو، غير زيد تبعهم، ما يديوكم بعاد هادو بعاد. ها انت كتعمر، هادا تعمر يطرد المازوت بجوج الاورو 50. ها تبع هادو، تبع هادو. اسرائيل والحليف استراتيجي والمغرب يلعب مع الكبار. يا ودي نوض فيق لعمرك، شي يلعب مع الكبار. لا كان المغرب كبير ويلعب مع الكبار يدافعوا عليه هادو، يدافعوا عليه هادو جهلوي. لا كان المغرب كبير ويلعب مع الكبار، كظن تينا هادو يكونوا كيدافعوا على المغرب هو كبير ويلعب مع الكبار. هذا المستوى، هاد المتحوشرين هادو، ها هذا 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 دابا يكون هذا بهذا المستوى اللي عنده هرقاوي ودنو عمره بالحمري. إذا كان المغرب كبيرا ويلعب مع الكبار هل سيكون هذو الأوجه الويل يدافعون عنه؟ يلا زيد، ما يحتاجش اللي يدافع عليه في ديك الساعة الحاج. ضروري شي شكام ديالو ما يكون عندنا هنايا. قول لهم يرخفوا على راسهم، راه عليهم الضغط بزاف. قول لهم رخفوا، رخفوا شويش. قول لهم لغة الجسد كتلعب دور كبير. قول لهم الملامح ديالكم عليهم dépression. والله العظيم ماشي زعما انا شغل هيدا، شغل انا شغل، مني ولد السوق، مني ولد الناس، مني مؤدب، مني قبيح. المهم كيف ما جيتيني تينا دق وشوف باش نفتح لك ونجبرك، فهمتي؟ الدقة اللي دقيتي بها تصيبني، فهمتيني؟ وكنتمنى انا نكون ولد الناس، شغل بلي تكون ماشي في الشارع هيدا والرائحه الاخلاق ديالك عادية، كتكون انسان مرتاح نفسانيا، فهمتيني اخي الكريم؟ قول لهم يرخفوا على راسهم شويش، والله العظيم راهم مزيرين بزاف، راهم غير السبان في التليفون. نوض انت امك دير ديك ال live. انا كنعرف انا المخزن كيفاش كيتعامل مع المانينوات ديالو، مع الشكامه ديالو. انا المخزن يحترمني، على بالك يحترمني على هذا القرود هذا، يقول لك هذاك انسان صريح، فهمتيني؟ راجل كيقول كلمات الحق. المخزن عارف راسو هو شفار كذاب منافق ومحمد السادس اكبر ديوتي، المخزن عارفه، فهمت؟ المخزن عارفك انت كتقول الصح، يعترف بك المخزن، فهمتيني؟ يعترف بك. اما هادو عارفهم كلاب، هادو ما عندهم لا مبدا لا اخلاق لا كرامة لا عفة لا رجوله. قال له سبحان الذي زين الرجل بالغيره. هادو ما فيهمش الغيرة، هادو ما يغيروا على وطن، ما يغيروا على العرض، ما يغيروا على الاطفال، ما يغيروا. سبحان الذي زين الرجل باش، ماشي بالكيراتين يا الخماج، ماشي بالشيشوار والخماج ديالك. انا ديال الحمار، سير سير، انا ما كيتفرجوش فيا ديك الناس، سير، انا عندي غير رجال هنا، سير. بالغيره، بالغيره، بالغيره صاحبي، بالغيره ماشي مرحبا مرحبا. زيد فين هو هذاك؟ اخر الاخبار بصح ما عرفتش واش هي اخبار مؤكدة ولا غير مؤكده. قال لك امريكا تطلب من المغرب ان يترك عاجلا الاراضي المستعمره القويره والقرقرات للصحراويين والاتفاقيات بين البلدين في هذا الوقت والتداولات في الشهر اكتوبر شهر 10 المقبل. يعني حاليا البوليزاريو استرجعوا قويرة والقرقرات. ما عرفتش انا هذا الخبر حيت هذا لا خرج. طيب ما عرفتش واش حقيقي ولا ماشي حقيقي. المهم انا كتعرف خبر صحيح. واش متاكد اختي خبر صحيح؟ خلينا باش ما نتعرفوش هنايا بالكذوب. الله يرضى عليك. حقيقي خوتي، يعني اذا ما التقسيم حقيقي. اذا الاخوان بدأت مرحلة الاستقلال الصحراء الغربية. شني ترامب ما بغاش يقول لمحمد السادس direct، انا نقول لكم باللي بدات هيدا صافي استقلتوا الصحراء الغربية. اذا محمد السادس ما اذا ترامب ما بغاش يقول لمحمد السادس direct الاخوان. لماذا؟ لان ترامب شغل عنده جائزة نوبل للسلام ياك، شغل كيحس بالإنسان أكثر هي العوج تيتوي. شغل ترامب عرف سيدنا باللي عنده الألم في أسفل الظهر، عادي عليها ما بغاش يصدمو بهذا الخبر، ما بغاش يكمل له على الألم في أسفل الظهر. استعدوا ستأخذون أرضكم أيها الصحراويين فقط. أنا نعطيها لكم من هنا. كاع في كيتحكم الجيش الموريتاني رجعوا يتحكموا فيه الصحراويين. انا قلت لكم ما بغاش ترامب يصدم صاحب السمو والفخامة الملك محمد السادس، ما بغاش يصدموا بالخبر. على اخي الكريم تفضل. مرحبا ابو القاسم تفضل. الزعيم السلام عليكم الدكتور عدنان. مرحبا ابو القاسم تفضل. في الصباح اخويا الزعيم ربما مشى ليا ال réseau ولا قلت لي راه ما كنت كندير الكلمة ديالي وفي الاخير يعني ما مشيت. انا لا هو الريفي اللي موجود في المانيا. مرحبا العزيز تفضل. كنت معاك وفرحتك بهذاك الخبر ديال الانجازات ديال المجالس البلدية ديالنا في الناظور في الشمال. وجدوا الفائض، هما ما عندهمش حتى بيت الخلاء. قال لك اسيدي غادي نبدلوا السمية ديال الشوارع، وكان عندنا واحد الشارع سميتو شارع تاويمه، دابا طلقوا عليه ما حج محمد السادس. يا الانجاز اخويا الزاعم، والله العظيم الا منين شفت هذا الانجاز بقيت فرحان، قلت ربما غادي نمشي اليوم نرجع للبلاد ديالي لان كاين ما يدار دابا. هذاك هو المشكل غير الشارع محمد السادس قل عاش الملك وتعالى. لا هذا هو المشكل اللي كان عندنا حنايا، كنا عندنا الشوارع ما فيهمش السمية ديال محمد السادس، ولكن دابا من هنا الفوق الحمد لله مادام بداو يعني يبدلوا لنا هذاك الشارع، وهذا الشيء اللي كنا بغينا حنايا، لان حنايا تحياتي خويا الساعة استنى غادي نكمل، استنى واش كتسمعني مزيان؟ كنسمعك صحاب لي تقول لي تكمل على مداخله. لا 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 غير بغيت نكمل، انا بغيت نكمل وصافي. مرحبا فيما يخص اخويا الزعيم هذاك المشروع اللي كان العياش، واش غادي نقول لك، صدعونا بها الرؤوس ديالنا، الغار المينا الغار المتوسطي. راه عندك الاخبار، راه الاشغال يعني تم تعليقها نظرا لضعف الامكانيات. عندك الاخبار ولا لا؟ نعم. يعني صافي يعني معطل دابا، يعني هذاك هو سيمانه هو باقي على الاوراق. نزلوا محمد السادس سيمانه تلغى، سيمانه ما تمسكين لانه ولد ميتا، فهمت؟ ايوا المهم نقولوا للعياشه كيفاش ان خويا ابو القاسم، كيفاش هو تفضل. الدولة كتعاني من الطاقة وباغا تنجز ديك المشروع ديال الطاقه؟ كيفاش وانت كتعاني من الطاقه؟ ما فهمتي؟ انا اخويا الزعيم، حتى انا والله العظيم يعني بقيت يعني حيران في هذا المشكل، لان احنايا كما سمعت هذاك النهار الاستاذ الدكتور ديالنا الريفي محمد البيطاوي قال لك المغرب هو اللي خنق راسو، يعني شكل عزله على راسو، لان حنايا عندنا البلاد الجار ديالنا عنده كل شيء غا صاحبي. انا ما كانش عندنا المشكل ديال الطاقه، والله العظيم راه كانت الجزائر وحدها تغطي الحاجيات ديال السكان ديال الشمال الشرقي. ولكن مع الاسف انا اخويا الزعيم اللي كنتكلم معاك، كنا كنستافدوا بزاف من الجزائر، يا البنزين يا المواد الغذائيه، يعني اللي تحتاج راه كان تما. انا كنت في وجده كنقرا خويا الزعيم، راه كان تما جوج الاسواق، واحد السوق سميتو سوق الفلاح كان خاص فيه يعني الحوايج ديال الجزائر، ديال البني، ديال الماكله، اي حاجة اللي بغيتها اخويا الزعيم كاينه. انا والله العظيم راه المجاعة نقذتها لينا هذاك السوق. تصور اخويا الزعيم اللحظة الحليب كنا كنشريوه بدرهم، التمر اخويا الزعيم يعني نص كيلو والله العظيم يعني كنا كنشريوه يعني بدرهم. يعني انا قريت تما زعما ما غاديش ننكر الخير ديال الجزائر والشرق كامل. يكفيك الحال كان تما المطاعم والفنادق الى الحدود ديال الجزائر، بمجرد يعني تسدات يعني الحدود اصبحت تلك الفنادق خاوية على عروشها والمطاعم بلعه وكل شيء يعني متشتت في الشوارع. هذه حقيقة والله الا حقيقة خويا الزعيم، خذها مني، راه ما لا فيها لا زيادة لا مغالطه، يعني الانسان الحق يقولوا. لان علاش هما هذا النظام اللي عندنا، هذا النظام الملكي، هو ما شقالوش يعني الشعب ما كيفكروش كاع فيه، الشعب طحنوه. لان اخويا الزعيم حنايا راه يكون عندنا شركة ديال استغلال المعادن سميتها شركة سيف الريف كتستغل الحديد. فين غادي تبان يعني غار جبيلات. ولكن مع الاسف المغرب يعني جابوا التراب، يعني فرشوا تما القاميونه ديال التراب باش يعني يقولوا كانت واحد اللجنة غادي تجي فيها الصينيون، يقول بان راه ما بقاتش المعادن، يعني الا بغيت تستخرج الحديد خصك في باطن الارض. ولكن هذا غير كذوب اخويا الزعيم، لان حنايا المنطقة ديالنا محاصرة شمالا وشرقا وجنوبا، وكان عندنا هذاك الباب اللي كنا يعني كنفسوا بها هي الحدود ديال مليليه كانت يعني واش غادي نقول لك اخويا الزعيم، المغرب كامل يعني من طنجة حتى للصحراء كلشي كيستافد من تما. ولكن منين هذا جا السده ديال الحكم بلع هذاك الشيء، بقى هو اللي كيتحكم في اللوبي الاقتصادي، هو هذاك السلع اللي كانت كتجي من المليليه هو اللي كيجيبها دابا، راها في الاسواق ديال الناظور، ديال الدريوش، يمكن ديال طنجه، ديال وجده، ولكن كتجي معشره. ولكن شكون اللي كيستافد منها؟ هو. اما المواطن المغربي ما كيستافد والو. هذا اللي بغيت نقول لك اخويا الزعيم، تحياتي لك. ولكن لابد من الانتصار، الانسان غادي نبقاو متفائلين، لان خير دليل واش كيوقع يعني دابا في هذه اللحظة كاين مؤشرات تدل بان هذا النظام يعني يحتضر ان لم اقل يعني انتهى، خاصه عندما انا غير في الصباح كنت كنقرا واحد الكتاب اخويا الزعيم، انا الا بغيت تقرا اليهود العالمي الكاتب ديالو فورد، وغادي يعطي لك الحقيقة ديال اليهود شنو كيعنيو، يعني منين كيحلوا بالمنطقه، هما ما غاديش يخليو يعني حتى شي حاجه، هما كيتحكموا في كل شيء، في الاقتصاد والمال، في السياسه، في الاستهلاك، الاكتفاء الذاتي، لان باش يشدوا يعني. لهذا غادي نقول لاي شيء رحمكم الله وما غادي ينفعكم والو، او هذا هو المعقول، هذا هو المعقول والله صافي. يعني راه مشاو العياشي، راه مشيتي، انا عارف بان انت كيبقى فيك الحال لانك كتشد يعني mandat صحيحه. كاينين الناس اخويا الزعيم راه ما قراوش ولكن عندهم السلالم في الوظيفة العموميه، السلم 11 خارج السلم، راك عارف السلم 11 شحال كيشد 1500 1600، هذا بالسيف يقول لك يعني على المغرب جنة النعيم. وكاين الخوافه الله يحسن عاون ما عندهم والو، وكاين اصحاب ديال النفوذ هذوك يعني راه كيستافدوا من l'agrément ديال الرمال ديال الصيد البحري، l'agrément ديال القاميونات ديال الحافلات. وهذا هو الواقع ديال المغرب. صافي خويا الزعيم، ما كاين تحياتنا زعما ما خويا هادشي. ابو القاسم. السلام عليكم، الله يوفقك. واسمح لنا السلام بزاف عليكم. خويا ابو القاسم على المجهودات باش شرحتي لنا الدارجة المغربي. ضروري اخويا الزعيم، لان راك عارف حنايا اللهجة ديالنا يعني دابا توالفنا مع العائلة ربي مع يحفظك الاولاد يومين. كنتكلموا الامازيغيه، لان حتى انا بغيت يعني نحافظ على الامازيغية ديالي باش ما غاديش راني كنحسدك نفقدها. عليها اخويا، راني كنحسدك السلام عليها. عليكم اخويا الزعيم. تحياتي خويا وربي ليلة يحفظك. سعيده. مرحبا الله العزيز. يوفقك، راك زعما تاج على رؤوسنا والله العظيم. الله يرحم والديك، شكرا. صراحة. هذا شرف. السلام عليكم سيد أخويا الرجال الزعيم. خادمهم السلام. اخي الكريم، ربي السلام يحفظك أخويا الزعيم. يا ابو السلام. القاسم، ربي يحفظك. السلام. ربي يحفظك اخي الكريم. انا والله الا كنسمع الريفية شغل كتجيني الغيرة فقط. يا زعيم، السلام عليكم. بلاتي اخي الكريم الله يرحمني، كتجيني الغيرة صراحه. انا اقسم بالله كنسمع شي واحد كيهضر ريفيه زعما كل ما كرهت، بصح الله غالب، ما الوالد مسكين ريفي، الوالدة جبليه، والوالد camionero كان كيطيش بزاف، والوالدة مسكينه اللي معانا في الدار. ايوا الله غالب، طلعنا كنهضروا وعادك خالقين في طنجه، ماشي مشكل. تفضل مركد. والله ما عرفت الزعيم، ابو القاسم، ابو الهلال، ابو ما عرفتش شنو هذا، اش راهي يخربق هذا السيد هذا، والله ما فهمت انا. عرفنا براسك اخي الكريم، عياشي ماشي عياشي؟ عياشي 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 وافتخر، ابو هلال، ابو قاسم، ولا في السعودية هنايا، والله ما فهمت انا هادشي هذا. قال لك ريفي، ما عرفتش انا، ابو القاسم، ابو ما عرفتش. اخي الكريم قالوا لي كيديها في راسو كيعيش بزاف. ايوا راه قاعد تيخرط عندنا هنا ابو القاسم. اللي كيديها في راسو كيعيش بزاف، يسمي راسو حتى غريندايزر. انا ماليش من داخل عندي في خويا. واد زعيم ابو قاسم، انا ما عمرني سمي راسو سمعت. طرزان. انا مالي انا ما عمرني ما شفت الانسان هذاك مسكين اسم عملو فقط باش ما نعرف اسم عملو. انا لا التفت خويا، لا كطلع هو كان كيطلع عندي باسم اخر وكيطلع عندي بهذا، انا ما كندخلش في الخصوصيات اخي وعندنا الكريم. انا ما عمري شفت انا واحد ريفي سميتو ابو القاسم. غير بلاتي غير بلاتي غير بلاتي غير بلاتي غير بلاتي غير بلاتي المسيد اللي ما عمرك شفتي انت شي ريفي سميتو ابو غير بلاتي خويا. واش انت تطلع تعمل لي تشقلق تقلب لي الموضوع خويا؟ ريح رجع صافي، شدينا ديك الملف. رجع قل لي الاخ الكريم، واش محمد السادس هو كذب على الشعب المغربي ملي خرج بخطاب وقالنا وفتحنا لك فتحا مبينا وعملنا عيد الوحدة، ودابا بوريطا كيتفاوض مع جبهة البوليزاريو في مدريد في القنصليه الامريكية؟ تفضل فتح المايك ديالك دابا، وريني الشجاعة ديالك بحال اللي كنتي موريها لي مع ابو القاسم. تفضل. كيتفاوض مع البوليزاريو وعطى فاش يدير معاهم تما؟ كطرف مراقب. طرف مراقب؟ يا كانوا تيقولوا لسنا طرف في النزاع جزائر. طرف مراقب ماشي في النزاع، طرف مراقب حتى هو عنده الجوار الحدود. وعدنان والله يهديك عدنان، الله يهديك، راه السروال البنطالون راه هبطوا عطاف هنا في مدريد، واش فراسك ولا ما فراسك؟ ها؟ السروال هبطوا ليه بوريطا هنايا في مدريد، ما جايبش خبار ولا هادشي دابا داير راسك هبيل ولا شنو؟ وبلي هودوا السراول شكوك لا يا خو. واش عطاف من الجزائر؟ غير بلاتي، بلي هودوا السراول شكوك لا يا خو، عندك يكون جابنا التبهديله عاود مع عطاف ديك الرطيطه بالصوت. وعدنان والميريكان اش دير تما؟ يا ودي خويا، ودي خويا ما تهضروش. بوريطا يدي قول له غير هز سروالك بوريطا، غير هز سروالك الله يرضي عليك، راك غير بصوتك ما نعرف كيفاش صيفطك تدافع على الدولة المغربية، ديك الصوت ما ينوضش حتى الجداد على البيض ديالها. لالا دعاء تفضل. لالا دعاء. السلام عليكم. عليكم السلام لالا دعاء، مرحبا. شكرا خويا، بغيت نعطيك واحد السؤال واسمح لي وإلا تقبلت. مرحبا اختي ديالي، مرحبا. اش بان لك في المعارضين تاع الجزائري اللي كي بحالك هكا؟ شنو جاوبني بلا ما تهبطني. علاش انا هبطتك؟ هذوك المعارضين اللي كيضربوا في الشهداء الله يرحمهم وكيسبوا الجزائريين، ماشي واحد ماشي جوج، بان لك فيهم؟ بلاتي يا اختي عاودنا السؤال نسمعوه وخليني نجاوب، ما تجاوبش انت. سمعتنيش؟ المعارضين الجزائريين اللي كيسبوا الجزائر. ها؟ ما قلت لك المعارضين اللي كيضربوا في الجزائر، اش بان لك فيهم؟ بالراس ولا كيعارض الله يسهل علينا، اش بان لي فيهم خويا اختي؟ جاوبني. بحالك هكا اللي بحالك كتناقشني هكا في حاجة انت يهضر كتهضر في عليها، المغرب بصح اللي والاخرين كان كيهضروا عميل ولا كيهضروا في خائن، الجزائر اللي كان السودان عامل. وهذاك النضال يعني مع انفصالية. عمركم شفتوا بنادم كيجاوب كيسالك مثلا ويجاوب انت على راسو؟ خائن دابا ولا عامل ولا شنو؟ ما عمركم شفتوا بنادم كيسالك ويجاوب هو؟ وانا سقسيتك ما جاوبتنيش. ايوا خليني نجاوب، انت الا كتسالني يلا رجع جاوبني الريزو طيب. شد المايك ديالك. تفضل، هيا تفضل، عندي المايك، هيا تفضل. انا نجاوبك. الرئيس تبون هو قال لهم شي واحد كيعارض هيدا في حالي مديت راسو الله يسهل عليه، اما شي واحد كيخدم من شي طرف هذاك العقاب ديالو يكون يسير فقط. لا نقصاتو الجزائري وناض يهضر عليها، شنو نقول له؟ اي انسان في اي بلاد نقصاتو شي حاجة وناض يهضر عليها تحياتي. ولكن الفرق بين تخاطب الدولة الجزائرية وبس خاطب حنا صافي، حنا ما بقاش عندنا الخطاب، حنا كلشي يبان صافي. دخل علينا المحتل الصهيوني كيتبولوا في خواتاتنا، حنا الاطفال ديالنا رجعوا كيتباعوا ب 20 اورو، حنا صافي، حنا ما بقاش يما تخاطب. حنا دابا تاكد الشعب المغربي هو تاكد ان الملكية هي ضد الشعب، ان النظام هو ضد الشعب، فهمتيني؟ هذا هو الفرق بينه وبينهم هما. اما الجزائري شو على سؤال شبان لك في المعارضين الجزائريين، زعما كان في حال سحاب في حال عياش نقيد نهار مول المعارضين الجزائريين، انا ما كيهمنوش، ما كيهمني حتى شي واحد في التيك توك، مقابل غير القنوات ديالي، المعلومات، نفتش المصادر، انا نبلي بالمصادر وانت مبليه بالناس، انا ما نبليش بالناس اختي. قال للناس كيهنا راسك، ما كيهمنيش البشر، كنمشي نفتش على المعلومات، جبرني كنقرا كدا منا، عندي كتاب ها هو نكتب فيه طب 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 طب، نفتش عندي شحال من ورقة مكتوبة هنايا، يعجبني نقرا بالليل هيدا نسمر بالليل نقرا عاوات، فهمتيني، بوحدي عند راسي، نتوما تبعوا الناس فقط. هذا هو الفرق بيننا وبينكم. والله العظيم انا على بالك اقسم بالله العلي العظيم ما كنتبع الاعلام الجزائري فقط، هنايا كنتبع الصفحات الجزائرية حيتاش هما اللي كيجيبوا لي الخماج الزريبه فقط، فهمتي؟ هنايا. اما باش نمشي النهار ولا اصلا القنوات الرسمية ما عندي ما نجيب منهم المعلومات، القنوات الرسمية ما فهمتيني. صح خصك تمشي تفتش عليه، خصك تخدم عقلك شويش فقط. الله يا ربي يا كريم. شكرا للاخوان. خوتي الجزائريين غير اسود افريقيا، غير الشعب السويسري. سي محمد السلام عليكم. السلام ورحمة الله عدنان، تبارك الله عليك أخو. مرحبا خويا سي محمد، عرفنا براسك خويا محمد، عياشي ماشي عياشي؟ محمد من وجدة. وعياشي ولا ماشي عياشي؟ المرة الفايتة طلعت معاك وهردنا شوية أنا وياك وضحكنا وقشبنا وتفارقنا بالواحد الله يهنيه. علاش دخلوا عندي ناس الحال من ديك الجهة، شي يسب شي يدير شي هكذا صاحبي، ماشي هكذا ماشي. هو ما يسبش غير الوالدين، الوالدين شو ما صاحبي. اخويا واش قالوا لك انا وزير الخارجية الجزائري؟ وراه كيشكموا لك اخويا الاخر محمد غيتن. اودي اخويا ما تجي لي بالمشاكل ديالك شنعمل بهم دبر محيط. كيشكموا لك اصاحبي، راه قلتها انا درك خلينا نهضروا المعقول. رضا رضا خويا في ما جي عندي بالمشاكل ديالك الله يسهل عليك، هذا مقود نعمل بك خويا هنا تسبب معاك في privé دبر محينك معاه، هذا حماق مر يجي لي بالخرا ديالو كامل عندي جلطولي على سيفتيني فاهمش. عاودوا رب الحساب هذا 48. انا كنقول لكم عندك يكون ديك الدكتور هذاك كتب 4 الاولى و8 اللور، رجع 8 ورجع 4. عاودوا رب الحساب هذا، راه الدنيا مخربقه ملخبطة عندنا. هذا بنادم هذا دخلوا سبوا فيا في privé، انت مريض انت. كنتي طلعتي قلتي لي صيفطات لي واحد الحب واحد العائلة تكتوكا القلب في ال privé هيدا، كنتي شوية تحلل لي هنايا شغل هادو قتلتهم قهمتهم بالسياسة والخماج محمد السادس والخماج الزريبه قهمتهم، كنتي غير تعاوموا هيدا شي لحظات في الرومانسية. طالع عندي انت حنا غارقين في الخرا حتى انا رانا بق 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 وتزيدتينا بالخرا ديالك عليا. دي حكايتك وروح قوي تشربل بك سبوك ولا سبوك بيناتكم بدوا بالمرطو ولا بالهراوه، انا اش بيني وبينك خويا؟ طز. بانو قالوا لك عندي خيط البيض كنصالح في عباد الله. انا مشاكلي وما فكمش سامع في دين امهم، هايداك عاد كنفك لك المشاكل ديالك. هذا مقود هذا. تفضل السي سليم. مرحبا السي سليم. الو. مرحبا خويا، تفضل تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام. واش راك سي عدلان؟ لا غير الشعب السويسري خويا، الله يحفظك، غير الشعب السويسري. الو. ما تبردلناش الحلقة خويا، خليها طيبة هيدا، غير الشعب السويسري ربي السلام عليكم. عليكم السلام العزيز. خوتي الجزائريين نتوما فوق راسي، تاج فوق راسي، غير الشعب السويسري خويا، غير الشعب السويسري. خليونا مع الطراطيره ديالنا خويا، عندنا ما شاء الله عندنا شغل واحد لا بأس بها من الدكاترة. خلينا خويا، مالكم ما باغينش تزيدوا تتعلموا؟ راه العلم من عندنا كيتبعتر الخوا. غير ريح، غير اسمع، غير ريح، ما تهضر لي لا في جيو في المواضيع جيوسياسيه لا والو، تا غير تنط حبيبي، غير تنط. اجي نعلموك، اجي نعلموك الشؤون السياسية من عند الطراطيره الزريب. اجي غير ريح، تاكل وتشرب وتدي ما تعاود في المعلومات اكثر. هي لا طلع شي ملون صحيح، لا طلع شي ملون صحيح على بالك. راه نشوف لك لا طلع شي واحد هيدا كيعرف يلون. اشني واقع، اشني واقع اللي نعبز عليه ما يطلع. زيد الاخ، مرحبا، تفضل. شارلي شابلان، شارلي شابلان. شارلي شابلان. السلام عليكم. خويا راك مع الاهل وقيله، اللي شديت لك المايك وقيله راك مع الاهل. الاخوان اللي طلع يشد المايك ديالو مرحبا. تفضل الاخ اللي مع بربرية، تفضل تفضل بربيرو. انا فتحت لك. السلام عليكم. عليكم السلام اخي الكريم، تفضل. والله غنموتوا عليك، حنا من الجزائر نموتوا عليك. مرحبا العزيز، ربي يحفظك العزيز، الله يرحم والديك. شكرا اخي الكريم، مرحبا. شكرا. مرحبا مرحبا اخي الكريم، مرحبا. مرحبا بك يا عيشكا عدنان صاحبي، يعني طلعت غلطه هبطني طلع واحد. مرحبا خويا ربي يحفظك، مرحبا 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 مرحبا. اتفضل السي ماساج، مرحبا. خوتي الجزائريين على بالكم لا كانوا غير 500 د الناس سميناها نقديو ساعة كاملة. راني نبغيك راك تبغيني، راني نبغيك راك تبغيني، شغل نقلبوها ال live د الزواج هنايا خوتي direct. غنطلع عندكم بالعبايه غدا ونقلبوها live د الزواج. راني نبغيك راك تبغيني، راني نبغيك راك تبغيني، صافي. فهمتوني خوتي؟ مرحبا، تفضل. تفضل جبارو، سي جبارو تفضل. عدنان تحياتي. تحياتي اخي الكريم، تفضل سي جبارو. تحية نسنية ريفية من تحياتي خويا جبارو، مرحبا. الله يحفظك، الله يعزك، الله يعطيك الخير. حنا بغينا الشعب المغربي 12 مليون نسمة تعود إلى أرض الوطن، نقتات كما يقتات الملك من خيراتنا، نوليو نتقاسموا الثروات، نتقاسموا الثروات ديال البلاد ديالنا. 12 مليون نسمة راه محرومة عبر العالم، برازيل، في المكسيك، في أمريكا، في أوروبا، في الطاليان، في الآخر. أنا شفت قبيلة واحد ال live ديال واحد المغربي كيسعى في أوروبا، في الطاليان، يحوز في النفس، يحوز في النفس. أقسم بالله كان بكي ولا ذاك الوطن، ذاك الوطن اللي عزيز علينا، ولكن ذاك النظام هذاك حرمنا منه. خوتي المغاربة ما طلعوش مع هذا المعوق، هذا المسترزق. سكتي، بلع لها، بلع لها. غادي صيفط الحموشي، فهمتي؟ خايفانين عندكم يتفضحوا. تحياتي. بلا ما طلع معايا نعمل بيك انا، ما غنحتاج حتى شي واحد. تحياتي. عندي ال bagage باش نبقى نهضر من هنا ل 2030. عاش الملك فيليبي. فيليب الاسباني اللي عطانا الكرامة، اللي عطى للشعب ديالو، للشعب المغربي وللشعب الاسباني والشعب ال extranjero، اللي بغينا حنا، اللي كنا كنتمناوه في بلادنا لقيناه في المجتمع الاسباني. انا كنخاطبك من الاخوة، اللي يعمل شي حاجة يحترمني، الله يرحم الوالدين. اللي يعمل شي حاجة يحترمني، منغم منشط عامل شي حاجة احترمني خويا. عندي 1000، 1100، 1200 هكذا. الله يرحم لكم الوالدين خوتي. اللي يعمل شي حاجة الله يعفو على كل واحد، كل واحد كينشط راسو. انا بدي مرة مرة لا طلع لي الدم نخربق جد بوها كاع، كي نخربق جد بوها ما نقربش لوسائل التواصل الاجتماعي مرة مرة، احتراما خوتي، باش ما نطيح حتى شي واحد، ما يطيحني حتى شي واحد. هذا الموقف اكره، هذا الموقف direct. وانا خويا تكون واكل شارب سبيدي فين نعرفك، سبيدي فين، سبيدي فين نعرفك، شغل راني مجولق جد بوها المخدرات كليتهم حتى غرقت بالي ما عرفتش انا بيدي راسي كيفاش ربي خرجني من المخدرات. المهم الله عز وجل خرجني من المخدرات. انا قسما بالله كنت كنريح كنبدا نبكي بوحدي بالنفس اللي فيا. وصلت لواحد المرحلة اللي بديت كنستهلك بلا قياس، على بالك بديت واحد الله عز ما نعرف انا بيدي والله ما عرف ربي بالي. اللي يعمل شي حاجة ما يجيش عندي، تكون منفح، تكون شارب، تكون كي ما المهم غير تكون نعرفك direct. الله يرضي عليك. ديك النهار كنت نعمل فيديو كنت نقول للاخوان وبالخصوص الاحرار، كنت نقول لهم تجنبوا السكر في اللايفات ولا كذا، باش الانسان يبقى ما شاء الله، انسان يقول هذاك انسان محترم مناضل، هذه تبقى عليك صداقه جارية. وكل واحد وعقله، كل راس له طناطين. وسمحوا لي الاخوان بزاف، انا ماشي قد النصيحة بصح شغل قلت وصافي، سمحوا لي. تفضل الشريف ديالنا، مرحبا. السلام عليكم خي عدنان، تحية طيبة وتحية للرجال كاملين. مرحبا العزيز. الله يكبر بك. شوف خي عدنان، أنا طلعت عندك، عندي واحد ال dossier قسما بالله العلي العظيم، من فوقاش وانا كنحاول ننبه الناس ليلو. هاد الدولة، هاد المجرمين اللي شابرين هاد البلاد هادي، جالسين كيبيعوا ويشريوا في الشعب كما بغاو. أنا ضحية ديال أنه تم زراعة واحد التقنية كتسمى النانو تكنولوجي داخل الجسم ديالي. كاين انا ومجموعة ديال الناس، دابا هما حاليا كيحاولوا انهم يزرعوها في المواطنين كاملين، سواء عن طريق التلقيحات، سواء عن طريق الماء، سواء لان فيها بزاف ديال الانواع. انا كنهضر على التقنية في الصفحة ديالي، فهمتي؟ اي واحد بامكانه يدخل يهضر، يقلب على النانو تكنولوجي ويشوف القدرات، المصيبة اللي فيها. ماشي هما اللي زارعينها، en fait حنا عارفين بلاد مبيوعه، وهذوك الصهاينة وهذوك ولاد الحرام اللي تعاقد معاهم هما اللي عاملين فينا هذا اللعب هذا. علاش غيخليونا، علاش يحطونا حنايا في ايران تجارب في اليدين وحدين اخرين؟ وهاد هاد chip هذا زعما شنو هو الدور ديالو؟ هاد ال chip هذا اسمه N3 programme، راه وزارة الدفاع الامريكية، مركز غير بلاتي هاد N3 شنو اسمه؟ N3 programme. M3 programme هذا زعما شني باش رجعتي كتحس زعما شغل رجعتي خفيف بحال سبايدر مان؟ لا والله الا عدنان كنهضر خارق للطبيعة ولا راك باقي normal؟ عدنان كنهضر معاك بالمعقول اخي، اقسم بالله راني بيدي كنجاوبك باش نعرف كيفاش نتعامل معاك، شغل باغي نعرفك زعمك. اسمع، شنو كيعمل هاد M3 programme؟ هاد المصيبة هادي كتقدر تعمل الترجمة العصبية، كتحول البيانات الحيوية اللي كتكون في الدماغ ديال الانسان الى بيانات رقمية. يعني وانتينا غير بلاتي، وانتينا المعدل المستوى الدراسي ديالك حتى لين وصل؟ انا عندي bac plus 5. ايوا بانتاغون يعول على bac plus 5 وعاد قاري في الزريبه. لا دابا خي عندنا نهضر بصفة عامة، حنا نديو كليه من سوا. انا راه ما كنخافش كليه منك، انا جابك الله نخرج كنهضر بالنظام وسط البلاد، فهمتي؟ زعما انا بحالي بحالك، فهمتي؟ بحالي بحالك. هاد المساقط هادو راه طلعوا لنا في المخ ديالنا. غير تسنى. وبيش كتحس دابا زعما كسينا كيفاش كتحس زعما؟ اسمع، هذا انت ما تضحكش الله يرضى. شد المايك ديالك. هذا النانو تكنولوجيا عنده كيسمح بالقدرة الا بغاو مثلا يعملوا تخاطر اصطناعي مع شي واحد كيحاولوا البيانات. طرح لي خويا غير بلاتي، راه عندنا 9 المليون حمار داخل الجزريبه وانا واحد منهم. حبه حبه، خليك من لغة البلوره. لا لا. خليك من لغة البلوره خويا، البلوره زوله. قول لي هي بالدارجة هيدا فهم. هانتينا شوف، في وسط الدماغ ديالنا عندنا اشارات كهربائية، هي ال data ديال الدماغ. هذيك ال data هاد النانو تكنولوجي كيحولها لواحد الاجهزة خارجية كتعمل لها التشفير. شنو هي هاد الاجهزة خارجية خويا؟ كمبيوترات كيعيطوا لهم كمبيوتر اسمه PC. انت راسك شي يديو منه انت. لا ماشي هكذا، راه خصك تعرف انها تجارب وانها غتعمم، انها دابا حاليا كيستهدفوا ناس عاديين، ناس على قد الحال وداك الشيء، باش كيعملوا فيهم تجارب. من بعد غتعمم هاد التكنولوجيا هذه. قسما بالله اخي عدنان، راه خصك تدخل تشوف الاخت سميرة سرحان حتى هي مسكينه كتشكي تعاني، الاخت جميلة واحد العيل طنجاوي الله بان هاد السيمانة في شوف تيفي حتى هو. انا عندنا groupe تقريبا فيه اجي 650 والوالدة واحد. والوالد زعما كفايت لهم الدواء كان شي راقي رقاو لك. خي عدنان، انا هادشي اللي كنهضر عليه عنده كاين بالدلائل العلمية، انا ما كنهضرش من لا انا ما فراغ. كنامنش بالرقيه وكذا، غير كنسقسيك زعمك. واش انا ما أنا في كنامنش الأول بالرقيه ولا بهاد انا بيدي كان كيجيب لي التخربيق. الله الجنون، انا في الاول كان كيجيب لي الله الجنون والسحر، من بعد مشينا عند الاطباء نفسانيين، من بعد اكتشفت مني دخلت لهذيك الجمعية ديال Targeted Justice اللي كاينه في ميريكان، جبرت فيها 10 المليون ديال الدوسيات ديال الحالات. ماشي من مشكل. وانت جميع الجنسيات. فايت لك عملتي شي عملية؟ لا عمري عملت العملية بحق. ايوا كيفاش زرعوا تلقيح فيك زرفنا فيه. غير بلاتي، كيفاش زرعوا فيك ال chip وانت عمرك قربتي شي عملية؟ تلقيحات هاد ال chip هادي راه ماشي chip، راه حقنه وحده كيكونوا فيها مليون روبو صغير كيتصنعوا عن طريق 3D. والله العظيم عندنا ندخل قرا. اذا انت يقدر يستثمر فيك النظام المغربي، انت انسان مهم. غير استثمر فيا الله ينعل والديهم الكلب. انا عدنان انا كنهضر معاك اخي عدنان نيشان. انا بدي كنهضر معاك زعما غير استثمر بلاتي فيا. بلاتي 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 غير بلاتي غير بلاتي نسقسيك على اهم حاجة. الموتور باقي خدام الموتور خويا؟ كلشي خدام en marche، ما تخممش. صافي خويا ما تخمم من والو، باللي الموتور خدام صافي. عفص ازطم عفص حتى يغبر المسمار بالي خويا. القدام القدام ما تخاف من والو تينا، باللي ما توشاولك شي ال bloqué وما توشاشي الموتور صافي خويا الحمد لله. ولكن الحمد لله، الحمد انا علاش لله. طلعت نهضر معاك حيت كاين لا الناس. صافي خويا اسمعني نقول لك باللي ما قربولكش ال bloqué الموتور ما مشاش غير طحن، ما كيضيع لا ما لا والو ولا كدا هو هذاك. ياك العقابي ما كطلع لا سخانه لا والو. حنا الواجب ديالنا ادينا نوصلوا الرسالة ونخليو لا الناس صافي خويا انا يبحثوا معاك على هاد اقسم بالله. البروجيات هادو، والواجب اللي بغى يقتنع يقتنع، اللي ما بغاش يقتنع الامر كيرجع له، وما على الرسول الا البلاغ المبين. خلى تحياتي اخي الكريم، تحياتي. الله يجازيك، تحياتي. شكرا. مرحبا اخي الكريم. صافي خويا ما تخافش تينا ديها مني، كاين الموتور باقي خدام كون هاني. هذيك مقاوده هي يمشيو يقربوا لك من ال bloqué هيدا وكذا. واش عندنا ça va؟ تحياتي اخي الكريم، مرحبا. لاباس عليك؟ الحمد لله. مرحبا اخي الكريم. راه خاطي الشعب السويسري. لا غير الشعب السويسري المرحبا. صح، تحياتي، عندنا. شكرا وربي يحفظك العزيز. غير الشعب مرحبا، السويسري. صح. غير الشعب السويسري العزيز، غير الشعب السويسري خويا ما تخافش انتينا صافي، باللي ما توشاش الموتور ما تخاف من والو. يزرعوا chip يزرعوا 10 صافي خويا فهمتي. غير كل عشاك بارد اخي الكريم. مرحبا العزيز، مرحبا. تحياتنا خوتي، ما عندنا ما نعملو. نسمعوا الاخ الصحراوي، نسمعوا لهذا الملف هذا الصحراء، نشوفوا شنو يقولنا. مرحبا. مرحبا خويا عدنان، واش راك لاباس؟ تحياتي خونا الصحراوي. تحياتي لك وعطينا كبيرة صراحة. والله هذا السيد اللي بقى فيه باني يهضر حق عنده بالك، قلت له انا يعودوا دايرينها له بالصح، يقول عاش الملك، تلقى واحد مطحون يا صاحبي محقور يقول لك عاش الملك. ما يمكنش تعود انت خويا عدنان. تعود يا صاحبي فاهمني، منحين منك دارك وفاهمني كلمة كلمة عاش الملك عاش الملك. غير بلاتي عاش خويا الملك هو الصحراوي، المنحي لك خليو هذوك دارك. جانبا. غير بلاتي خويا الصحراوي، انت خصك نطرح عليك موضوع كيتعلق بالامر ديالك خويا. انت صافي، انت ما عندك لا عاش لا والو. صافي خويا. تفضل. قال لك امريكا تطلب من المغرب ان يترك عاجلا الاراضي المستعمره الكويره والقرقرات. قال لك للصحراويين والاتفاقية بين البلدين في هذا الوقت. وتداولت في الشهر أكتوبر المقابل، يعني حاليا أن البوليزاريو استرجعت القويرة والقرقرات. لا، واش هذا الخبر صح ولا ماشي صح؟ لا لا لا، ماشي بصح ما صح. شوف كاع خويا عدنان، انا ما نكذبش عليك، فهمت؟ شبه هذه اتفاقية والله، هذه اللي هذا التجمع شي مرقتو البوليزاريو مرقتو مازال ما فاتهضرش، فهمتني؟ داك الشيء كيف هذوك اللي عندهم جوج سيمانات هما اللي عيطوا لهم في امريكا، فهمتني؟ شي واضح ما non، حنا فاتهضرش، ماشي حنا فهمت؟ غير كنسقسيو، انا ما متاكدش، لا انا غير فهمتني. هبطت هذا المصدر الكوارة وشغل شوف، كنت نفتش. لا لا، باش نقول لك الكوارة تحت موريتانيا كيف تعرف المتحدة فيها عسكر موريتانيا، فهمتني؟ مرحبا. وفهمني، والقرقرات راه عارف انت بزاف تحت الاحتلال. قال هذاك الشيء اللي حاط انت في الخريطة صح، عندنا ذيك المناطق المحررة، فهمتني؟ فيها إلى الكويرة، فهمني؟ قال شي خبر صحيح خويا عندنا بيا، راك تعرف حنا الصحراء حنا نجاوبو ما نكذبوش ما نزورو ما والو، شي صحيح اللي نحطو له نقول لك كاين، شي ما هو صحيح ما هو صحيح، شي مرقوه non، عنه. نتوما لحد الان نتوما راكم منتصرين. الحمد حيتاش حنايا لله. كان كيقولنا الاعلام بالمخزن وابواق المخزن كانوا كيقولوا لنا بلي نتوما جماعة كبابيه ارهابية، ولكن الان نرى ان بوريطه هو قاعد مع من؟ مع من كان يدعي انهم ارهابيين، وهذا ارهابيين شغل والسالات الصحراء، صحراء سالات سالات الصحراء وفتحنا لك فتحا مبينا. مازال اخويا عدنان ان شاء الله باذن الله تعالى الحرية والاستقلال ان شاء الله، ان شاء وان الله شاء يا الله ربي. مولي نطلب لاخوتي المغاربة الاحرار الله حتى هما حررهم في وطنهم صراحة المحتلين من ذا النظام، فهمتني؟ للاسف الشديد. ونتضامن مع خوتي المغاربة اللي خاطئهم politique، الله ينصرهم ان شاء الله وينجيهم من هذا الفيضانات اللي جا من عند ربي. هذا هو نطلبهم، لان علاش علمتنا البوليزار والله الجمهورية العربية الصحراوية لا حقد ولا شيء للشعب المغربي. احنا عندنا المشكل مع ذو العلويين صراحة، ربينا ونعرفوهم هم كاينين مقاربة، فهمتني؟ الله يعاونهم جيراننا واصحابنا، فهمتني؟ ابراهيم non، غالي احنا دائما يقول الاحرار صراحة ما عندنا مشكل مع خوتنا الجزائريين ولا الصحراويين ولا احنا، سبحان الله. هذاك هو الشيء علاش بيا قلت لك نطلبك شحال قلت لك من بري. هذه صراحة هذه الكارثة اللي ارسل لهم مولانا، قصر الكبير هذا، فهمتني؟ الله ينجيهم ان شاء الله منه، فهمتني؟ والله ينصرنا احنا ويعطينا الاستقلال. احنا صراحة امين الحرب يا ضد رب. عندنا الحرب ضد فرنسا والكيان الصهيوني والمغاربة وداك الشيء، فهمتني؟ هذوك اللي نقول انا من هول المقاربة اللي قابضين الدعاية سالينا من المغرب والصحة حركة كبابيه وما نجمعوا معاكم. الحرب كاينه حرب الاستنزاف، والمغاربة مازال لا يجي واحد التجمع ثاني الاخرى، وكاين لا الاستغلال ان شاء الله باذن الله تعالى. خويا عدنان، مرحبا يا سيدي. تحياتي لك مرحبا. عدنان، وجزاك الله خيرا، والله ينصرك والله يزيد مثلك. وصراحة أنتم هم القدوة، قدوة المغرب صراحة، تفكيركم بهذه تبغوا بلادكم وتقيروا على بلادكم، والله ينصركم. حتى أنتم عندكم صراحة طريق تكافحوا فيها، لا الحق تتكافحوا في ان شاء وطنكم، الله. اللي ما يبغى يحب وطنه. والله بارك الله فيك يا أخوي، وتحياتي مولي للروافع، الله ينصرهم إن شاء الله ويعطيهم الاستقلال مرحبا حتى هم. العزيز، مرحبا يلا ربي مرحبا يعاونك. مرحبا مرحبا. ان شاء الله ربي يجيب ما خير مني اخي الكريم، ما خير مني ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. تفضل السي حمزة، مرحبا. عدنان اسمح لي اخويا، غير نزلني انا نكبس غلط. مرحبا العزيز، ربي يحفظك اسمح لي وشكرا اخويا. بزاف على التكبيسات اللي كتكبس لنا. شوف انا طلعتك موخه، انا طلعتك، خليك من المشاكل ديال الناس وتهاود معايا دابا. موخه راك حاضر؟ انا معاك. خليك من زربت عليا، المشاكل ديالك خويا زربت اللي عليا عندك مع انا الناس وهضر معاهم. زربت عليا، انا بغيت غير نقول لك ودرت عليا زربت عليك باش يرجع لك عقلك عاش المهم. الزربة الملك من الخاوية الطابون ديالك. ديالناكم، عاش الملك وعاش ما الملك، مشيو تسبش اصاحبي، تحووا ما تسبوش الوالدين، ما والله تسبوش تحبتوما الوالدين. كاملين نتوما من الدين ديالناكم، عاش الملك والله تحب طول الدين. صافي خلي الوالدين لا، الوالدين لا، سب اللي بغيت، ما تسبش غير الوالدين اصاحبي، هادو العواشر الله ينعل الشيخ. واش عندنا يا نقول؟ ودي تا السنان ما عندوش، راه غير تشب تشب تما، غير خلي تشب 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 تشب، غير خلي. سولنا خويا عندنا، تفضل. سولني قول لي واش الموضوع، ما راكش داير شي عنوان؟ انا داخل بلا عناوين الخوينة. ايوا لا، راه خصك دير عنوان يعني نتاع الحصة، واش تا فيها، واش غادي تقول، واش غادي دير. انا شغل من كل فن طرب، فهمتيني؟ انت وزهرك غير لاقي. انت وزهرك. وتجاوبني بكل صراحة. واه. تقدر تقول لي هاد الشخص هذا اش كيعمل في المغرب ومع هو الأسرة ولي هاك شوية نشوف الحاكمة؟ ديك خيتنا، ولي شوية هكا نشوف خيتنا اللي معاه، درق راسك هكذا شو. حتى تجاوبني. نشوفوا الجنس اللطيف معاه مرة ونجاوبك عندنا. يا ودي احسن ما تشوفهاش من جنس اللطيف. الله يرحم الوالدين. يا ودي راه تشوف ما غير ما نعرفوش. ترعاش من جنس اللطيف. ما نعرفوش بلاتي عندنا. بلاتي واحد دقيقة هنايا. هذاك الصنايبي، فتيحة الصنايبي، هاد تشوف الغلم ما ترعاش ديالي. بلاتي دقيقة خويا، هذاك الصنايبي سمعتو كيقول واحد الكلمة في واحد ال live. الصنايبي تشوفوا الغلم ما ترعاش ديالي، تبقاش يتسرق لي كلامي الله يرضي عليك. خدام مع المخزن، فتش على المعلومة، تجيب المصادر، ما تبقاش يدي لي كلامي. تشوفوا الغلم ما ترعاش ديالي الصنايبي، بالي تينا عملتي لا تشوفوا الكسيبه ما ترعاش، هذيك ديالي هذيك الخاو ما تسرقاش. يسرقوا لي اي واحد يسرق لي ديالي، الا المخزنيه ما يسرقوا لي شي كلامي. بالي هضر بكلام زلالك، فوت عليك كلامي الله يرضي عليك. تفضل السي محمد. واه عندنا. قول لي الفلوس هانا كيدو. سي غير تشوف الجنس اللطيف، ها الجنس اللطيف ها. ما شاء الله ما شاء الله. ايوا الناس يا راه كبيرة في ما الله. شاء شكون الله. ايوا راه ما شاء الله. مشكلة معاك انت. ما شاء ايوا الله. الاسرة العلوية الله يحفظهم معك. الحمد لله اعترفت انها الاسرة العلوية. زيد قول. هذا متهم باغتصاب الاطفال ومتهم بجرائم مع جيفري إبستاين، والاعلام الفرنسي منوض عليه ضجه وفحال والو عليه مذكرات بحث في فرنسا. قل لي اش كيعمل في المغرب؟ تفضل. مع الاسرة الحاكمة. ايوا راه ياكل ويشرب، مرحبا به. حنا بلاد الكرم، اللي بغى ياكل ويشرب ياكل الخبز وياكل البنان ويشرب العصير، مرحبا به اخويا. راه ما يديرش كيعجبوه غير لي الاطفال صغارين. ما يديرش غير les bêtises، ما يديرش غير المشاكل. كيعجبوه الاطفال صغارين. بينه وبين اللي خلقه، هو ربي اللي غادي يحاسبه في هذا الشيء نتاع البزا والصغار. حنا واش دانا فيه؟ واللي شده ايوا شداك فيا خويا، باللي نتينا دمك بارد لهاد الدرجة، شداك فيا خويا. حتى انا بيني وبين اللي خلقني وبيني وبين اللي ادعى انه يحكمني، بيني وبينه خويا شداك. ها كي توصلوا عندهم ترجعوا تديوها في راسكم، وانا خاطيني وحويطه حويطه وما كنشوف، كنسبق الميم كنرتاح، ما كنشوف ما كنسمع ما كنعرف. ها في بلاصة كتشبركم التقيه، ومعايا مدخل لي الشطايط ديالك في التقابيط خنافري معايا. وصل لي انا نقول ندي يدي شي بلاصة يا اخرى محمد. خليني خو رب الاكاديمية خرجتيني عليها الخو مصباح وانا لعبه زعمك مثقف، فضحتينا كاع 1100 د الناس يا رباني. مصباح حنا جالسين هيدا بالصبعين باليدين بسياسة، هو شغل انا ما فاهم في جد بوها حتى زفته وهيدا ومصباح وانا هيدا طلع قلبنا رب الاكاديمية هنايا. خلينا راه حنا داخلينها تمنيك مع الشباب. تفضل سي التطواني، مرحبا. السلام عليكم. تحياتنا اخونا التطواني، بلاتي نسولو هاد التصويره احتراما لك اخي الكريم. مرحبا مرحبا. اخبارو باللي هاد خانه مبليبليه صغارين مراكش بلادو. يا شنو جاك لانغ مبليبليه صغارين مراكش؟ كيفاش كيجيك هادشي عادي؟ الاخ اللي كان قبل وصافي، غا باش يعرف باللي نشرح له الخبر، قول له شنو واقع. واخا تكون عندك ديك الان 30 كما قال ديك العشيور اللي طلع قبيلتي كان كيهضر على الالكترونات في الراس، ويجيك هادشي ماشي normal الخاو ديالي. يمكن وتفضل عندك شي معلومات على الجينكلين هذا؟ والله يا الخاو ديالي عايشين في اوروبا عارفين شنو كيعدل هاد خان. دابا هذا تفضح في فرنسا، وكما الشعب الفرنسي ماشي بحال الشعب المغربي كيبقى غا ساكت، فرنسا ناضو كاملين كيقولوا لا كيفاش ال ministre ديالنا وكي pédo، لا ما كايناش هادشي، شنو كلشي بدا كيهضر، كلشي بدا كيهضر الخاو ديالي. واخا ما وقعش داكشي في فرنسا ولا اقسم بالرب كاملين ناضو كيهضروا، واخا داكشي ما وقعش في فرنسا ناضو كيهضروا، وهذاك اللي انت واقع لك في المغرب ما كتهضرش. المهم عيطوا له قالوا له خاي جاكلان كيفاش القضية ديالك؟ قال له جيفري ابستاين انا ما كنت كنعرفو، ما كنت كنعرفو ولكن ما كنتش كنعرف هادشي كامل كدا نانا نينا نانا، فهمتي؟ قال لك دابا تينا 8 هو سنين مع سيدنا اللهم بارك. ها قالوا له تينا 8 سنين د العشرة مع ابستاين، ودابا كتقول لنا ما كنتش عارف باللي هو pédo. هو يعلق قول فين مشى اخي عدنان؟ او في المغرب. او في المغرب. علاش؟ مراكش. شكون غيهضر معاه؟ تما وجد الفكوشه الاخوان. ما فين وقعت المهم الخاوه، شنقول لك، تهلا لي في راسك بزاف وتحياتي لك بزاف من تحياتي خارج خويا الوطن. التطواني. وكيفاش عامل العزيز دابا؟ كيفاش عامل الاحوال كذا؟ الامور تسقمات شوية. تطوان الخاوه ديالي ما عرفتش شنو كيعدلوا فيها دابا. انا تطوان انا من 2016 عرفت ما غتخرجنا والو. ديك تطوان الخاوه خرجتنا غير الدراري كيموتوا في البحر. دابا المهم تينا كنتي دخلتي على سبته يا؟ انا ما دخلتش على ديك على سبته، ولكن انا هربت بحالي من تما. ولكن زعما دابا ملي كنشوف عيال صحابي قدامين ماتوا في البحر، المسائل بحال هيدا، كتعرف بلي تطوان مسكينه ما صافي. تطوان والريف كامل ما خلونا فيه والو. كيقول لك هربوا. المرضي اسمعني نقول لك خويا التطواني، ما كاين لا تطوان لا طنجه لا قصر لا ايزايلا لا عرايش لا كلشي كيموت. كلشي محايد. نكذب عليكم كذاب، كلشي كيموت. حتى طنجه، حتى طنجه، حتى طنجه، حتى طنجه. ها طنجه الحقيقية، انا نوريك طنجه الحقيقية. ها طنجه الحقيقية، ها تناني نوريك طنجه الحقيقية. طنجه، طنجه. اسمح لي، فين هي ديك الصورة؟ ما تقوليش تمسحات عاود، ما تقوليش تمسحات، كانت عندي مخبعه الله ينهل جد بوها كاع، فهمتيني؟ طنجة الحقيقية راه ماشي هذيك اللي كتشوف في بلايا وفي لا لا. واه انا عارف الخاوة هاد ديالي. الشعب عايشين في الكور في الخاوة. الخاوة تحياتي خويا الله التطواني، يعزك. والله يسهل عليك الله المرضي يحفظك ديالي. ايمان. الله يسهل عليك عزيز، الله يسهل عليك. مرحبا، تفضل، تفضل الاخ التونسي. التونسي هذا لا ما قريت. السلام عليكم. مرحبا التونسي، تفضل. صحيت خويا عدنان، ما طلعتش نخسر لك البرنامج تاعك، طلعت غير نسلم عليك خويا عدنان، جزائري من مرحبا. تلمسان. مرحبا، مرحبا. الله يحفظك والله مرحبا. ينصر كلمة الحق، والله آمين. ينصر اللي آمين يا يقولوها، عزيز. والله ينصر آمين. اللي يقولوها وين ما كانوا إن آمين شاء يا الله. عزيز. آمين. الله يحفظك آمين. خويا عدنان، السلام عليكم. آمين، السلام. الله يحفظك، شكرا. رشيد مرحبا. كي داير؟ بخير هاني. تفضل خويا رشيد، بخير. عرفنا براسك عياشي ماشي عياشي؟ رشيد ماشي عياشي، لأنني أنا كنعبد الله وحده لا شريك له، كنعبدش الإنسان، كنعبدش المخلوق هذاك المهلوك. تفضل، تفضل خويا رشيد، راني نسمع فيك. مرحبا. بالنسبة للناس خاصهم يعرفوا بأن في هذا الوقت خاص الإنسان الخوف من الله عز وجل، لأن كل إنسان سيحاسب يوم القيامة أمام الله سبحانه وتعالى في الأعمال اللي كيقوم بها، سواء كان أعمال دنيوية أو آخرة. وبغيت نقول لهم بأن الناس خاصهم يعرفوا بأن إذا كان إنسان ما كيخدمش وما كيديرش داكشي اللي كيأمرو الله سبحانه وتعالى راه غادي يتحاسب يوم القيامة. ما بالك عمر بن عبد العزيز رحمه الله كان شاد نصف في العالم، هذا كان خليفة المسلمين، سمي بالخليفة السادس، وما كانش عنده باش يشري بنته كسوة. هذا خليفة ديال المسلمين، يعني عنده نص في العالم، وما كان كيخاف بالدرهم اللي خداك، كيقول لهم خدا سيسأل يوم الله سبحانه وتعالى عن درهم. فما بالكم بهاد الناس في هذا الوقت الذين يبنون القصور ويملكون السيارات الذهب ولا ينفقون سي رشيد، خليك من الناس كاملين، ما تقوليش الناس الذين يشترون القصور والذهب، قل لي محمد السادس ما رأيك فيه؟ رأيي فيه أنه أصلي يهودي. لو قرأ لو عرف الناس بأن عندما دخلوا إلى المغرب كذبوا على الشعب المغربي بأنهم ادعوا بأنهم من نسب البيت، وهم ليسوا بنسب البيت، هم من أصل من اليهود، وحاشا أن يكونوا من أهل البيت. لأن المغرب في الشعب المغربي كل أي شخص كيجي للمغرب كيكذب عليهم. راه كان ابن توماش كذب عليهم، قال لهم أنا المهدي، وبايعوا ابن توماش كذب عليهم قال لهم أنا المهدي. يعني أي شخص يجي في هذاك الوقت يقول لهم أنا من نسب الرسول صلى الله عليه وسلم وكيبايعوه، ما كيتأكدوش من النسب ديالو حقيقي، لا يتأكدوا من النسب الحقيقي. أو أمنوا بسيدهم قوقع وسيدهم أي شخص كيجي قعقع كيكذب عليهم. وسيدهم معموع. لو قرأوا كتاب استكشاف البلاد المغرب أقصد عارفوا حقيقة من النسب ديالهم، عارفوا الحقيقة. تحياتنا خونا يا خويا رشيد. هاني، وانت خويا شكراً. رشيد فين عايش، في داخل المغرب ولا برا المغرب؟ بلا ما نقول بلا إن شاء الله. وراه لا طولتي فوق دقيقة راه يعرفوك. بلا ما نقول. لا طولتي فوق دقيقة يعرفوك رشيد، فهمتي؟ الله سلام. تحياتي خويا رشيد. هود المرضي هود. السلام عليكم عدنان، عندي معلومة بك نعطيها لك اذا حبيت. عاود دير الصورة تاع جاك لونغ اللي كان الوزير في فرنسا في المؤسسة العالم العربي. عاود رجع بك الصورة بك نعطي لك معلومة. هذا البنت تاعو خرجت في الوصية، خرجت في وصية إبشتاين، تورث من عند إبشتاين 5 ملايين دولار. هذا ابنة جاك لونغ هذايا اللي راهو حاليا في المغرب. هذا بنت تاعو ورثت من وصية من جيفري إبشتاين. هم حبوا يغيروا الاسم تاعو لأنه شتاين هي كلمة يهودية، الاسم الحقيقي تاعو هو إبشتاين وليس إبستين. حبوا يغيروا باش يهربوا عليهم يعني الصورة. تحياتي. راني شفت واحد الريبورتاج كيهضروا على بنته اللي ورثها ابشتاين ولا ابستاين. انا اذا نكون واخا ابشتاين، لا ابشتاين هذيك هي. اذا انا كنت كنقولها صحيحه في الاول، واخا كنت كنقولها غلط. ابشتاين هما شوف وغيروا الاسم. شوف لو كان تشوف الصحافة الفرنسية خاصة اللي هما اللي يضربوا عليهم كلهم ما يقولوش ابشتاين، يقولوا ابستين باش يهربوا الصورة يعني على العائلة اليهودية، فهمتني؟ بال اذا شفت انا واحد البنت ورطات ابشتاين وراها كتسائل مليون دابا في دولار. المحاكم، واخر وحده كانت هضرات معاه. بارك الله فيك. هذه هي، وهي بنت هذا الوزير هذا اللي كان حاكم المؤسسة العالم العربي في باريس، بنته اللي ورثت من عند إبشتاين 5 مليون دات دولار. حقها من الاموال من الجرائم. إيه، هي يعني حاليا خرجت ودارت déclaration قالت لهم باللي انا ما ورثت حتى حاجة، وحتى انا يعني les avocats تاع الشخص هذا جاك لانغ خرجوا قال لهم باللي يعني ما تقاضوا والو، ولكن كاين واسمو يعني اوراق تثبت انه دارها في ال testament، يعني في الوصية تاعو باللي تورث. مرحبا، تحياتي اخي بارك الكريم الله وشكرا فيك لهذه المعلومة. وسامحنا ربي على يحفظك. الازعاج عدنان. لا بارك الله مرحبا فيك العزيز، خويا. فوق الراس والعين شكرا. العزيز ديالي. السلام عليكم، شكرا. هذه غير معلومة في اطار بارك الله هذا فيك. المجرم هذا فقط، هذه معلومة استفدوا منها كاملين. تفضل الراف ميل، مرحبا. السلام عليكم. نعم سيدي. مرحبا نعم سيدي. نعم سيدي. اذا اذا كان من الممكن يعني نستقبل جميع الشتائم انا من بين العياشه، يعني من ضمن داك الناس اللي كتضل تسب فيهم وكتضل وصح انا ما كنسبش يا اخي الكريم. عفوا. انا ما كنسبش، انا كنوصف. يعني فرق الوصف بين عندك السب والشتم وبين الوصف. اه oui، يعني بالنسبة لك الوصف من واحد الناحية مني كتكون كتسب، يعني بالنسبة لك وصف. ولا حسب لا كان العياشي اليف ولا العياشي مفترس، هنا عياشي اليف ولا عياشي مفترس. Voilà, justement, voilà, selon يعني l'hostilité. اخوان ما تبقاوش يتحرقوا لنا كاملة صاحبي. يعني كنقول لك ما تبقاوش يتحرقوا لنا كاملة. selon le خليوه خليوه. خليوه خليوه. حرقوا لنا شي كاملة. يعني انا je t'apprécie. قال له شوف. الامان يسقط الاقنعة صاحبي. فعلا فعلا. الامان يسقط الاقنعة. بلاتي عليكم، راه حنا هما اللي قلنا لكم راه كدا وهمنا وطن، دابا جيتو تعطيونا دروس في الشلال الماء. لا، امان عفوا يسقط سي عدنان. الاقنعة. لا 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 بلاتي سي عدنان. بلاتي عليك. لا يعني تفضل الاخ الراف ميل، مرحبا. الراف ميف oui. دابا كنتسناك واش انت عياشي اليف ولا عياشي مفترس؟ بحسب يعني داك la dimension، البعد اللي كتاخذ نتايا، فهمتيني؟ Non انت كتبان لي انسان محترم ودريوش. شكرا جزيلا. يعني وانت كتبان ليا من الاحترام ليه، يعني من الاحترام يعني بصح تينا من حقك تعيش. علاش؟ يلا. حششتينا سيدنا نصره الله، شرد الشعب المغربي وعطاكم الاراضي، طيح الديور للناس وعطاكم الاراضي. لا، تينا لا. من حقك تعيش. لا بغض النظر سي عدنان، سي عدنان احتراماتي آه. لك يعني كإنسان. يعني مرحبا مرحبا. مرحبا. لا بغيتي تحترمني كحيوان مرحبا. لا ابدا، حاشا عادي ولله. خويا ودي عادي، اللي خرج فمك عسل. انا عفريت. non سي عدنان والله العظيم، يعني بحكم النظر، يعني بهادشي اللي يعني داك l'agressivité اللي عندك، فهمتيني؟ والله اعلم، يعني اشكك في مغربيتك، يعني بداك الشراسه اللي عندك، يعني contre le Maroc tu peux pas être marocain. بصح بلاتي. اسمح لي، يعني غير بلاتي، انا فهمتك يا بلاتي. سي عدنان، بلاتي. واستسمحك، يعني ماشي زعما ماشي تقليلا لك ولا زعما، لا، ولكن ولكن بلاتي كونوا المغرب، غير مغربيين. بلاتي، غير وشوف، بلاتي، انا غير مغربي بلاتي. اكثر منك الله اعلم. غير بلاتي، غير بلاتي. نعم. تينا قلتي لي ضد المغرب، بصح هنايا المغرب فيه جوج، فيه الشعب وفيه ال système. انا صح عندك الحق لا قلتي ضد ال système، ضد ال système، بصح انا الشعب هو تاج فوق راسي. انت غير بلاتي، بلاتي. انت واش عاش الملك ولا عاش الشعب؟ وحق ربي الحبيب، شوف، عاش الشعب ثم عاش الملك. غير بلاتي، غير بلاتي. ما تقدرش تعيشهم بجوج. لا، غير بلاتي. غنعيشهم ما بجوج، تقدر- عرفتي؟ لا والو، لا لا لا. لا. حتى شنو طاحن الشعب هو الملك. سي عدنان، ايوا احتراماتي، يعني يلا اعطيني دليل ان الملك ما طاحنش الشعب. من اي يعني، مليار في النهار ميزانية القصور. طحن بلاتي. الشعب ولا- بحكم كأنه capitaliste، بحكم بأنه يعني إقطاعي. قل لي مليار في النهار واش طحن الشعب المغربي ولا ماشي طحن الشعب المغربي؟ من حقه. ميزانية القصور. شوف، أنا غادي نقول من حقه، يعني وتخليني نكمل، يعني استسمح. خويا الملك اسبانيا وما كيديش مليار في لا، النهار. هو غير اسمح لي، هو سيد اقطاعي، يعني économiste. ودي خليك من اقطاعي économie، طيشني انا في الاقتصاد. يلا، غير d'accord. ريح. واخا، انا يا غادي ودي نمشي غير معاك. حبش من اقطاعي مليار في النهار، راه قطع الراس الشعب المغربي، ماشي اقطاعي هذا، شرقنا كاع مليار في النهار من اقطاعي. لا قد حول تما ولا شي قوة اقطاعي. إلا بالله، لا حول بان لي بالمنجل انا مليار في النهار، بالمنجل كيحصد. من اقطاعي. متفق معاك، متفق. غير تسنى، يلا تسنى، تسنى، واخا تسنى. سيدي. غير بلاتي. السؤال الثاني، انه هو الملك هو اللي طاحن الشعب. تقدر تقول لي الذهب والفوسفات والزنك والحديد والنحاس والفضه والنقره والكوبالت، وخصص لي على 114 منجم د الذهب، تقدر تقول لي شكون كيديهم؟ كتحفر عليهم شركه مناجم، وشركه المناجم تبع الجولدن الملكي، والجولدن الملكي هو في ملك الملك. تفضل. واخا، وداك الجولدن الملكي ما متابعش شي golden universel عالمي؟ ها؟ عالمي. واش دابا normal عالمي باش يخرج الاموال. هو غير تصنت عليا. هو justement هو normal هناك يكون نظام. عالمي. يعني هذاك هو دابا ما هنا فين normal كاين كيفاش اللوب؟ يخرج الاموال؟ كيفاش يهرب الاموال؟ خصو يبعثر، خصو يعمل شي، يفتح الفرع ديالو في امريكا، ويفتح الفرع ديالو في السنغال، ويفتح الفرع ديالو في فرنسا، ويفتح الفرع ديالو في السويد، ويفتح يترفك يشعترك باش الاموال تدور. انت كذلك كدير نفس الطريقه راه كديرها في باش ملي تصدر الفوسفات ما يرجعوش الاموال للمغرب، يدخلوا للحسابات خاصه في البلدان اخرين. سهله. Mais bon والله احتراماتي سي عدنان، والله يعني بكل احترام. ودابا بغيت نسقسيك زعما شكون كيهضر معنا، جاك دانييل ولا الفودكا ولا تشيفاتش ولا غير ستريا غير اللي بغيتي، غير خفيف. tu peux le classifier comme tu veux. دابا شكون كان كيهضر معايا دابا؟ نعم. شكون كان كيهضر معايا، واش ابسوليت ولا تشيفاتش ولا لا، جاك راه عندك دانييل؟ الاسم، راه عندك الراف ميف. لا لا، الراف ميف هذا انت كي تنوض في الصباح تغسل وجهك كتكون راف. دابا شكون كان كيهضر معايا؟ نعم، انا واحد الانسان يعني كيفاش ما بغيتي تحسبو تحسب. فهمتو؟ بان لي محترم، بان لي محترم مسكين، بان لي محترم، وبغيت ننزل له بعض النقاط غير باش تعرفوا باللي هاد الناس ما كيدافعوش بصح. هذا عنده الحق يدافع، هذا شلومي باش ما سحبكمش راني فقت له شلومي. انا الحسن الثاني وعنده النبره شلوميه يهوديه حتى للنخاع. الحسن الثاني، الحسن الثاني. الحسن الثاني هو مغربي خصو يكون كيهضر فحالنا. الحسن الثاني عنده نبرة صهيونية حتى للنخاع، يهودي أكثر من اليهود اللي كيتحدثوا باللغة العربية. وزير العدل هذاك، وزير العدل عنده وزير العدل حقه فيه لما كان شي صهيوني يهودي حتى للنخاع وجاكم وزير العدل، أقسم بالله العلي العظيم عندهم واحد النبرة على بالك. أنا ما تخطانيش غير نسمع طب لقطو direct، ماشي زعما بوريطه كاملين كاع الوزراء كاع الحاشية الملك صافي سيطروا على البلاد، البلاد كيسوقوها هما هادو. ما احتلوناش عسكريا، ما احتلوناش عسكريا. حتى الوزير باها مسكين كان وزير قتلوه، صفوها له باها، صيفطوه. هما اللي حاكمين البلاد دابا، راه هما اللي كيعطيو القرارات ديال الهدم، هما اللي كيصرفوا في الاموال الشعب المغربي هما، وكيزيدوا يتسلفوا لنا ويغرقوا الشعب المغربي في الديون. على بالك فين الثروات عندنا وتجي تسلفنا على طارنا؟ كارثة، كارثة معنى الكلمة. تفضل لاله ناديه واسمح لنا طولنا عليك. تفضل لاله ناديه. مرحبا لاله ناديه، تفضل اختي مرحبا. عوض الصوت، انا عارفك واقيلا كتهضر في زول المايك، زول وهضر بالتليفون عادي، ما كنسمعوكش اختي. عندك الاخت تكون غابره على التليفون ونطيحو في شي فضيحة. خوتي الى هنا تنتهي حلقتنا. الساعة في ناد العياشه ما نساليوش المصارن ديالي لصقوا انا، غنوض نخرشش ما نعلف غدا ان شاء الله خوتي، ولا كان عندنا شي وقت نعملو معاكم شي live. تحياتي et buenas noches، تحياتنا الاخوة الكرام. ما يتكملوا لنا مليون، هاي عطيوها مليون يد وحده باش نختموها بمليون. عطيوها مليون يد وحده. زكاره في العياش يا خوتي، زكاره في العياش، يعطيوها مليون يد وحده، نساليو لها مليون تكبيسه ونتوكلوا على الله. عطيوها مليون، ما باقي والو، دقيقة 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 تكمل مليون. سكار العياشي كيسمع مليون كيجيب الله مليون د الدولار، غير تاع العياشي هادي ماشي 1000 د الاورو، غير مليون تكبيسه وصافي. ها واحد كان كيحسب لي التكبيس. تحياتي الاخوان، ما باقي والو، ما باقي والو، دقيقة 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 خوتي، مليون تكبيسة سكارة في العياشي. العياشي هاك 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 يا العياشي، هاي ها والله تديها في يدك غير يا احمد خرج شي والله. وعسس العياشي مغنايل كيتسنى يشوف واش يعملوا لي مليون ولا ما يعملوهمليش. تحياتنا خوتي، وربي يحفظكم وربي يكبر بكم خوتي. شكرا.